الزلزولي حاول مرة، ولكن هنا يلجأ إلى المستند مزراوي. مزراوي الآن يحاول يفكر لمن سيمرر. ممتازة التمريرة، اسماعيل في ال contrôle، اسماعيل هنا يدخل، اسماعيل يطلب ايوب، ايوب كان في الانتظار. المنتخب المغربي يمر لانه فيه لاعب عجيله يقطع طريق على ابراهيم. قاموسيه صعبة حتى بالنسبة للمشاهد. ثم بعد ذلك خرج الكرة بهذه الطريقة. نعم، لا زال احتجاج، لا زال النقاش. في نهاية المطاف يعني بالركنية، نقومو نقومو، يرفع نقومو، مرت سلامات، مرت سلامات، مرت سلامات. هذه أخطر كرة. زلزولي، راسية، ممكن هذه تهديد. من جميع النواحي، في رأيي الشخصي واعتقد حتى في راي المحللين وكل من تابع المباراه، هي الاجمل تكتيكيا وفنيا وتنظيما. خويا، السلام عليكم. تنبغي نقول لجميع الجماهير، حنا راه غنديو هاد la coupe وغتبقاو في المغرب ان شاء الله، وديما مغرب دراري، ديما مغرب، ديما مغرب، هلا هلا. واحد هادشي فرحانين به حنايا، والكاس غيبقى ان شاء الله هنايا. 20 عام الحمد لله ما عشناش هذه اللحظة هذه من 2004. ها حنايا دابا في demi-finale، تنقولوا الجزائر تاهلوا باش نعطيوكم قتله العصا والكاس ديال المغرب ان شاء الله. ايوا، ومغربيه وتبقى ديما مغربية في المملكة المغربيه، وعاش الملك، عاش الملك، ديما مغرب، ديما مغرب، ومبروك علينا، وان شاء الله حنا اللي غنديوها ان شاء الله. احنا الكاس غيبقى في المغرب، كاس مغربي، كاس مغربي، وكان ان شاء الله ال finale، ان شاء الله ال finale. وفرحانين كاع ب les joueurs ديالنا. اليوم المغرب لعبت باداء جيد، وديما مغرب. السلام عليكم، فرحانين بزاف هذا الاداء الهائل ديال المنتخب. كنهديو هذا الفوز لجميع المغاربه، وان شاء الله ديما الكاس ديالنا هنايا، ديما مغرب.